بسم الله الرحمن الرحيم. إذا كما وعدتكم ونزول عند رغبة واحد العدد ديال لي زيليف غادي نحاول ندير لا كوريكسيون تاع ليكزامان بلون دو لاكاديمي 2002 بالنسبة لسيونس مات. وبطبيعة الحال نقسمو المجموعة من الأجزاء، وفي هاد الحصة هادي غادي نحاول نبدا بلا بارتي نتاع ليليكتريسيتي. إذا لا بارتي نتاع ليليكتريسيتي دونك هي هادي، إذا راها بادية من هنا. لا بارتي نتاع ليليكتريسيتي راه بادية من هنا، ها هو المونتاج اكسبيريمونطال ديالنا، و لي كيستيون هاهما هنا. صافي، لي كيستيون هاهما هنايا. إذا أول حاجة كنلاحظوا بأن أول نظرة على هاد ليكزامان كيبان بأنه واحد شوية في النظرة الأولى كيختلف على النماذج نتاع الامتحانات الوطنية السابقة، ولكن غتلاحظوا ملي غادي نبداو نشتغلوا نجاوبوا على الأسئلة كاين بزاف ديال الأسئلة اللي هي مشابهة للإكزامان ناسيونال، ولكن الاختلاف اللي كاين تقريبا غير في الطريقة نتاع الطرح نتاع السؤال أولا الشيما. كتبان لنا من البداية بأنها راها واحد شوية مختلفة على لي شيما اللي كنشوف في الإكزامان ناسيونال. صافي، إذا نحاول أنا نساعدكم باش تفهموا مزيان هادشي هذا، ودي زاستيس اللي دائما يمكننا أننا لقينا شي سؤال مشابه أولا بحالو نقدروا نطيح الفكره باننا نستعملوا هاد لي زيدي اللي غادي نشوفوا في هاد ليكزامان هذا. اذا نبداو لا بارتي تاع الكتريسيتي. اون رياليز لو مونتاج الكتريك ريبريزونتي سور لا فيغور نيميرو 1 كي كونتي. دائما نشوف المونتاج ديالي وانا كنقرا. ان جينيراتور ايديال دو كورون كي ديبيت ان كورون دانتونسيتي كونستانت ايزاوات ايكال 4 ملي امبير. عندنا جينيراتور دو كورون ماشي دو طونسيون. صافي، وحنا رانا عارفين كيفاش كنتعاملوا مع جينيراتور دو كورون. الفرق بينه وبين générateur de tension. Deux condensateurs de capacité respectivement C0 initialement chargé, donc C0 déjà initialement chargé, et C initialement non chargé. Ça n'est pas chargé. Un conducteur ohmique de résistance R, une bobine B d'inductance L et de résistance interne R, les données, un interrupteur double K. Double K, c'est-à-dire la position 1, on a la position numéro 2. À un instant choisi comme origine des dates t égale à 0, on ferme l'interrupteur K dans la position 1, Donc on va l'interrupteur la position numéro 1. Et à la date t égale à 4 millisecondes, on le ferme dans la position numéro 2. Maintenant sur 4 millisecondes, on va نرجعوا لا بوزيسيون نيميرو 2. شنو غادي ندير انا اول حاجه هنايا في هذا ليكزامان هذا قبل ما نبدا نجاوب على شي سؤال هذا في لا بروميير بارتي. لا بروميير بارتي كونسيرنون لا بوزيسيون نيميرو 1. صافي، شنو غادي ندير الان؟ غادي نرسم الشيما ديالي اللي عندها علاقه بلا بوزيسيون نيميرو 1. ولكن قبل ذلك نشوفوا لي شيما اللي عندنا. اذا كنلاحظوا ملي غادي نديروا لانتيريور في لا بوزيسيون نيميرو 1، شوفوا لا فيغور نيميرو 3. اذا لا فيغور نيميرو 3 كما كيقولوا هنايا il représente la figure numéro 2. بعدا نبداو بلا فيغور نيميرو 2. il représente la variation تاع UR. صافي، لا فارياسيون تاع UR. اذا شوفوا UR فين راه. اذا UR في البدايه بطبيعه الحال فيها الكورون ايكال 0 وغادي يطلع سو فورم اكسبونسيال. صافي، اذا هي UR كتلاحظوا فوالا جاي بحال هكذا. ومن بعد من نديرو في لا بوزيسيون نيميرو 2 من نوصل 4 ملي سكوند غتلاحظوا بانها كتناقص. اذا هنا كاين واحد المشكل كبير اللي حقاش ديجا هذا في لانستون تي ايكال 0. هذا الكوندونساتور اللي ني با شارجي من بعد غادي يتشارجا. هذيك لا شارج ديالو هي اللي غتعطي اليو ار تجي طالعه على هاد لا فورم هادي. صافي، بالنسبه لا فيغور نيميرو 3 représente شنو؟ représente UC0. هذا لا طونسيون او بورن دي كوندونساتور. كتلاحظوا من 0 حتى ل 4 عندنا لا فونكسيون اللي افين، ما باديش من 0. علاش؟ لحقاش سي 0 اللي ديجا شارجي في البدايه قالوها ما بدياش من 0. و الي لينيير في واحد لا بوزيسيون من 0 حتى ل 4 الي لينيير. علاش؟ لحقاش من 0 حتى ل 4 ملي سكوند درنا هذا في لا بوزيسيون نيميرو 1. اذا في لا بوزيسيون نيميرو 1 عندنا الكوندونساتور مع الجينيراتور دو كورون، دونك لا فونكسيون ديالو كتكون لينيير ماشي اكسبونسيال. من بعد من نرجعوا لا بوزيسيون نيميرو 2 غادي يولي عندنا الكوندونساتور مع لا بوبين. اذا لي زوسيلاسيون كما راكم تلاحظوا بويسك عندنا لا ريزيستانس طبعا غتكون امورتي او بيان بسودو بيريوديك. إذن هذا غير الشرح نتاع الشيما مع لي فيغور اللي راهم عندنا هنايا. غادي نمشيو ماتنون لا بروميير بارتي étude de la charge des condensateurs C ou C0. étude de la charge des condensateurs C ou C0 فوقاش من نكونوا في 0 4 ملي سكوند. إذا نشوفوا 0 4 ملي سكوند. إذا هي كي دايره لا فونكسيون بالنسبه ل C0 من 0 حتى ل 4 ملي سكوند. شوفوا كيفاش دايره UR.
صافي فورم اكسبونونسيال. اذا نقراو لا بروميير كيستيون، ولكن افون ما نقراو لا بروميير كيستيون كما قلت لكم اول حاجه نرسم الشيما اللي كيهضروا على لا شارج نتاع سي و سي 0 من 0 حتى ل 4 ملي سكوند. تما يعني اللي كيهمني الان هو لا بوزيسيون نيميرو 1. اذا غادي نرسم المونطاج ديالي كي كوريسبون لا بوزيسيون نيميرو 1. فوالا نحط هذه هنايا. دونك غادي نرسم لا بوزيسيون نيميرو 1. اذا عندي سي 0، دائما الشيما ديالي نحاول نمثلها ونرجع لها. اذا عندي سي 0 لا بوزيسيون نيميرو 1 شنو فيها لا ريزيستانس من هذا لو كوتي هذا، لا ريزيستانس من هذه الجهه، وعندنا من هنايا الكوندونزاتور دوزيام كوندونزاتور دو كاباسيتي سي. صافي هادو سون اون باراليل. ومن هنايا عندي بيان سور الجينيراتور ايديال اللي كيعطينا واحد الكورون كي هي كونستانت اي 0 لا فالور ديالو معروفه. تري بيان. دونك هنا هاد اي 0 هذا هو يعني لو سونس ديالو، هذا هو اي 0. اذا بيان سور بطبيعه الحال ملي غادي يوصل لهنا غتكون عندنا واحد النو غادي يتفرق. اذا واحد لابارتي غتمشي من هنايا صافي باغ اكزومبل نسميوها اي ار الا بغينا نقولوا اي ار في الريزيستانس. واحد لابارتي غادي تمشي للكوندونزاتور سي نسميوها باغ اكزومبل اي سي بور شارجي هاد الكوندونزاتور سي، وهذه غادي نسميوها يو سي. مزيان نشوفوا لا بروميير كيستيون. دونك لا بروميير كيستيون 0,4, toujours 0,4. Montrer que C0 est égal à 2 microfarads et calculer l'énergie électrique reçue par le condensateur C0 pendant la durée de la charge. Nous avons la première partie. Montrer que C0 est égal à 2 microfarads. إذن هاد C0 كتلاحظوا راه عندها une relation مع la tension UC0. و UC0 عندها une fonction qui est linéaire. Pardon, qui est affine. Et شنو غادي ندير انا الان؟ خاصني الان نلقى واحد ليكواسيون نتاع UC0 en fonction de t اللي تبين لي بلا لا فونكسيون الي افين. شنو غادي ندير؟ اذا حنا ديجا كنعرفوا بلا اي 0 العلاقه ديالها لا غولاسيون ديالها مع يو سي. اذا اي 0 كتساوي سي 0 بالنسبه لينا دي دو يو سي 0 على دي تي. اوترومون دي دي دو يو سي 0 d de UC0 sur dt, d de UC0 sur dt غادي تكون تساوي I0 sur C, ou bien d de UC0 est égal à I0 sur C fois dt. Donc انا باغي نلقى UC0 en fonction ديال لو طون. شنو غادي ندير هنايا؟ l'intégrale. Ça c'est la primitive pour avoir la primitive. Donc d de UC0 هي UC0 I0 sur C راها كونستانت غتخرج على الانتيغرال تبقى لنا لداخل دي دو تي مضروبه في تي. وبويسك حنا يلاه قلبنا على لا بريميتيف دائما كما كتعرفوا بان لا بريميتيف اللي ديفينا اي كونستانت بري خاصنا نزيدوا لا كونستانت هنا لحقاش ما عندناش لي بورن. اذا UC0 بيان سور ديك لا كونستانت دائما كتبع لهذا. اذا شنو كتمثل هذيك لا كونستانت اللي كنزيدوها؟ هي UC0 في الانستون تي ايكال 0. دائما لا كونستانت اللي كنزيدوها حنا في لا فيزيك هي لوريجين نتاع هاد لا فونكسيون هادي يو سي دو تي. شنو كنلاحظوا الان؟ لقينا بان يو سي دو تي فونكسيون افين هي ا فوا تي بحال ا في اكس في المات بلس واحد لا كونستانت اللي كنسميوها بي. اذا شكون اللي غادي يعطي لي لا فالور تاع سي 0 هو هذا. اذا اي 0 سور سي الا بغينا نقولوا اي 0 سور سي ريبريزونت واشنو؟ ريبريزونت لا بونت نتاع لا كورب، ريبريزونت لا بونت نتاع هذا. صافي و يو سي في تي ايكال 0 هي هاد لا فالور هادي. صافي اذا اي 0 سور سي اوترومون دي لا بونت غادي نترجموها دلتا يو سي 0 سور دلتا تي. صافي ونديو واحد جوج ديال لي فالور ونلقاو اي 0 سور سي. اذا باغ اكزومبل غادي نديو مثلا نقولوا هاد لا فالور ديال 10 هي جايه مزيان مع 4. صافي اذا عندنا 10 جايه مع 4 10 موان 3. صافي ونقدروا نديو نتاع لو بوين دو ديبار. لو بوين دو ديبار هذه هي زوج. صافي دونك هذه هي لا فالور ديال 2 مع 0. اذا 2 افيك 0 بيان سور هذه غادي تعطينا 2 10 على بويسونس 3 2 فوا 10 على بويسونس 3 فولت بار سكوند. فولت بار سكوند يعني اي 0 سور سي هي هاد لا فالور. اوترومون دي راها سي 0 كتساوي اي 0 سور هاد لا فالور اللي هي 2 فوا 10 على بويسونس 3 2 فوا 10 على بويسونس 3. اذا الا عوضنا اي 0 بلا فالور ديالها اللي ديجا راه في لي دوني اللي هي 4 ملي امبير يعني 4 فوا 10 موان 3 4 فوا 10 موان 3 غنقسموها على 2 فوا 10 على بويسونس 3. إذن غادي تعطينا بيان سور غادي تولي 10 موان 6 يعني 2 فوا 10 موان 6 فراد. اوترومون دي هي 2 ميكرو فراد.
دونك هنا غادي نفتح القوس وندير واحد لا رومارك اللي ما بانتلوش هادي تاع لانتيغراسيون. رومارك هادي الا بغينا نقولو اون رومارك. إذن حنا كنعرفو بلي ملي كيكون عندنا ان جينيراتور دو كورون كنعرفو بلي لا طونسيون إلي كونستانت. اوترومون دي اي اللي سموها اي زيرو هنا، إذن ما خصنيش ندير دي دو كيو سور دي تي، خاصني ندير كيو سور تي صافي. وكنعرف كذلك بلي كيو كتساوي سي فوا هنا سموها اس سي زيرو. إذا يمكن لي الآن نكتب بلا نعوض هذه هنا تولي لي اي زيرو فوا تي كتساوي سي فوا اس سي زيرو. اوترومون دي يو سي زيرو غتكون تساوي اي زيرو سور سي مضروبه في تي. هذه فوقاش هذه الا كان لو كوندونزاتور ني با شارجي انيسيالومون، ولكن هما بويس قالوا لنا بلا راه شارجي على او بوين دو ديبار تي ايكال زيرو، خاصني هنا نزيد هذاك الفاريابل هذيك الكونستانت اللي هي اس سي زيرو في لانستون تي ايكال زيرو. وكتلاحظوا بان غادي نلقاو هاد ليكواسيون هذه هي بحال هذه صافي بطبيعة الحال. وحتى اللي ما زادش اس سي في لانستون تي ايكال زيرو غادي يحتاج غير لا بونت اي زيرو سور سي ويلقى الجواب ديالو، غير باش ما نقولوش بلا راه كاين شي حاجه يعني كونتراديكسيون افيك داكشي اللي كنعرف. تري بيان. اذا لا بروميير كيسيون لا بروميير بارتي دو لا كيسيون جاوبنا عليها. La deuxième partie qui dit calculer l'énergie électrique reçue par le condensateur C0 pendant la durée delta T0. L'énergie électrique reçue par C0 هي la variation de l'énergie entre هاد l'instant t égale à 0 حقاش ديجا كتعود واحد l'énergie وهاد t égale à 4 مليسكوند. هذه اللي استقبلها هي la différence d'énergie entre هاد les deux instants. Donc غادي نجيو نقولوا بلا l'énergie électrique reçue الا بغينا نقولوا بحال هذه هي l'énergie électrique في l'instant t égale à 4 مليسكوند moins l'énergie électrique de départ في l'instant t égale à 0. وبيان سير هذه غادي نحسبوها. إذن 1 على 2 سي وندير entre parenthèses us c carré في l'instant تاع 4 مليسكوند moins us c carré في l'instant 0. وبيان سير ندير الكالكول ديالي l'énergie égale 1 على 2 سي. حنا ديجا قلنا 2 فوا هذه ميكروفاراد 2 10 moins 6 entre parenthèses us c لا فالور ديال 4 مليسكوند. إذا تمشي تشوفها هنا اس في 4 مليسكوند هي 10 دونك اس سي كاري هي 100 فوالا. اس سي في لانستون ايتيغال 0 قلنا ايتيغال 2 يعني 2 كاري هي 4 فوالا سي لينيرجي روسو. نديرو هاد الكالكول هذا غادي نلقاو 96 ميكرو جول هذه هي لينيرجي روسو. لو كانت في لانستون تي ايتيغال 0 يعني كانت اس سي ايتيغال 0 بيان سي غادي نديرو 1 على 2 سي اس سي كاري ديريكتومون. تري بيان. La deuxième question. Montrer que l'équation différentielle vérifiée par la tension UR entre les bornes du conducteur ohmique R s'écrit sous la forme RC dr sur dt plus R est égal à R fois E0. Donc هذه بيان سور حتى هي يعني ما طرحناش شي مشكل يعني كبير. بيان سور خصنا غير نشوفوا الشيما ديالنا وصافي. إذن حنا هما كيبغيو لنا l'équation différentielle vérifiée par هذا UR صافي. عندنا هذه الا بغينا نقولوا راه سون اون باراليل. دائما ملي يكون عندنا لو مونتاج اون باراليل لا لوا اللي كنستعملوه سي كوا هو لا لوا دينو. اذا اول حاجه ملي نكونوا اون سيري كنديروا لا لوا داديتيفيتي. ملي كنكونوا اون باراليل بحال هكذا كنديروا لا لوا دينو. دونك دابخي لا لوا دينو شنو غادي نكتب اي زيرو ايكال كوا ايكال اي سي اللي غادي في الكوندونساتور سي بلس اي ار. Donc, on a l'équation différentielle vérifiée par UR. Donc, هاد IC وهاد IR c'est en fonction de UR. Donc, on va dire avec زوج ديال الحوايج. عندي IR d'après la loi d'Ohm est égal à UR sur R. هذه الأولى. وعندي لو بروبليم في هاد IC. أنا كنعرف كتلاحظوا بأن هادو سون أون باراليل يعني هاد لا طونسيون UC راه هو نفسه لا طونسيون UR. إذن غادي نجيو نقول بأن UC كتساوي UR. تري بيان مزيان. اذا وشنو هي الان اي سي؟ اي سي كنعرفوها هي سي دي دو يو سي سور دي تي. اوترومون دي ديجا قلنا بلا يو سي هي يو ار. اذا اي سي غادي تكون هي سي فوا دي دو يو ار سور دي تي لحقاش يو سي هي يو ار. اذا نرجع لا لوا دينو ديالي وغادي نقول بلا اي زيرو ايكال اي سي هي سي دي دو يو ار سور دي تي بلس بلس اي ار اللي هي يو ار سور ار. دونك هذه ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي. ولا بغينا نبينو فيها
ديك الطو غادي نضربو كلشي في R تولي لنا سو فورم دو R فوا I0 R فوا I0 إيكال RC D de UR sur DT ها هي بلس IR ها هي ليكواسيون ديفيرونسيال صافي. إذن كاين لو بروبليم غير لا لوا دي نو لحقاش المونطاج إلي أون باراليل. إذن هي هذيك اللي بغينا هذه R C U R ainsi de suite R fois I0 زيد نواصل. La solution de cette équation différentielle s'écrit sur la forme U est égale à A exponentiellement alpha fois T. Déterminer l'expression de A et de alpha en fonction des paramètres nécessaires. Très bien. إذن هذه ما كاين حتى شي بروبليم هنايا بحال كيما كنا كنخدموا عادي. إذن أول حاجة غادي نعوض U R في ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي. إذن قبل ما نعوض عندي لا ديريفي دونك غادي نحسب لا ديريفي نتاع هذه. إذن عندي D de UR sur DT ها هي D de UR sur DT A elle est constante عندي 1 0 moins alpha مع الموان تولي بلس دونك A fois alpha exponentielle moins alpha fois T. دابا غادي نعوض إذن عندي R fois I0 وي عندي R fois I0 est égal à R fois C هي لا ديريفي هي A alpha exponentielle moins alpha fois T plus UR هي لا سوليسيون ديالنا. نحاول نشروها كاع مباشرة. إذا تعطي لنا A moins A exponentielle moins alpha fois T. إذا لا ميم شوز هنايا لي بارامتر من واحد الجهة ولي كونستانت من واحد الجهة. إذا غادي ندير هكا تساوي وغادي نعمل ب A exponentielle moins alpha fois T من هاد الجهة. شنو غادي يبقى لي هنا؟ غادي تبقى لي R C alpha moins 1 بالنسبة لهاد الجهة ومن هاد الجهة غتولي لي R et 0 moins A. Donc, la relation il est valable quel que soit T. Donc, pour que valable quel que soit T, il faut les deux conditions. C'est-à-dire R fois et 0 moins A, c'est 0. Ou alpha, RC moins 1 est égal à 0. Autrement dit, A est R fois et 0. R fois et 0. Il y a la valeur de A. Ou alpha est égal à 1 sur RC. Autrement dit, c'est 1 sur 2. Ça fait مزيان هذه هي لا فالور نتاع الفا. تري بيان. اذا هذا سؤال كلاسيك. من بعد كيقولوا لنا trouver la valeur de R et vérifier que C est égal. Donc trouver la valeur de R. اذا باش نلقاو la valeur de R دابا خصنا نمشيو ل UR صافي. و la valeur de R يعني عندها علاقه دائما بلو ريجيم بيرمانون. دونك الا حسبنا UR في الانفيني صافي UR في الانفيني. دونك الا حسبنا UR maintenant UR plus l'infini. شنو تعطينا هنا بلا سوليسيون اكسبونسيال مول لانفيني سي 0 دونك سي ا صافي. وشنو كتساوي هادي؟ بيان سور كتساوي ديجا حنا لقينا بان ا هي ار فوا اي 0 صافي هي ار فوا اي 0. وشنو هي لا فالور ديال ا يعني ار بلس لانفيني دابري لا كورب من هنا في بلس لانفيني. نقراو هاد لا فالور هادي شحال هي 8 وراها بالفولت يعني مباشره 8 وبالفولت. دونك هادي غادي نقول لي تيغالا 8 اوترومون دي ار اي تيغالا 8 سور اي 0 صافي مع التحويل بيان سور. دونك هي 8 على اي 0 اللي قالوا لنا 4 فوا 10 موان 3 سيتادير 2 كيلو اوم صافي 2 10 على بوسونس 3 سيتادير 2 كيلو اوم. et vérifier que C est égal. D'abord vérifier C est égal à R عندي وديجا كنعرف طو صافي. donc on sait que طو est égal à R fois C. donc طو égal à R fois C c'est-à-dire que C est égal à τ sur R. L'expression, la valeur ديال τ كتلاحظوا من هنا مباشرة هي هاد la valeur تسمى 0,5 10 moins 3 باش ما ننساوش 0,5 10 moins 3. donc 0,5 fois 10 moins 3 نقسمها على la valeur ديال R اللي هي 2 10 à la puissance 3. دونك غادي نلقاو بيان سور سي تيغالا 2,5 10 موان 6 فراد يعني 2,5 ميكرو فراد. هادي هي لا فالور ديال سي سي با سي 0 مي سي سي. مزيان. اذا كنلاحظوا بان يعني راكم بديتو كتولفوا يعني هاد ليكزامان ولا كيبان لكم الان نظن بانه يعني نورمال بحالو بحال لي زوطخ زيكزامان تاع الناسيونال. نواصلوا ماتنا. دابا vérifier que c'est égal à 0,5 microfarad. Donc هذه اللي جاوبنا عليها الان 2,5 microfarad 2,5 microfarad واخا مزيان. اذا هي هذه 2,5 c'est pas 0,25 2,5 microfarad. étude de la décharge du condensateur C est égal à C0. دابا une fois كيهضروا على لا ديشارج نتاع C égal à 0 رانا فتنا 4 ملي سكوند. فوالا صافي فتنا 4 ملي سكوند تما هنا
لا ديشارج، يعني غادي نمشيو من هنا عاودك من هاد الجهه لي زوسيلاسيون. نقراو لي كيستيون ديالنا. إذا نمشيو établir l'équation différentielle vérifiée par la tension UR 0,25. صافي دابا رانا في T supérieur à 4 millisecondes. بغاو l'équation différentielle vérifiée par UR. مزيان. إذا عندنا UC est égal à UR، يعني في المونتاج ديالي نرجع هنا، دائما نرجع للمونتاج. دابا راه حنا هنا بغينا UR صافي، ولكن فتنا يعني UC est égal à UR maintenant. صافي UC est égal à UR. إذا غادي نجيو نكتب on a UC est égal à UR، ولكن راني في T supérieur à 4 millisecondes. مزيان. وكنعرفو maintenant UC كذلك شنو كتساوي؟ كتساوي C دي دو UC sur DT. وي. وباش ما نخطئوش هنايا كتلاحظوا الان UC est égal à UC est égal à UR. دونك غادي نجي ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي ونكتب est égal كذلك est égal à moins R fois UC. صافي. دونك UC est égal à IR est égal à moins R fois UC. دونك علاش moins R fois UC؟ لان كتلاحظوا UC ici راه متعكس مع الار. صافي. اذا ايسي لو سونس ديالو راه في لو سونس اوبوزي نتاع اي ار. صافي. اذا غادي نجيو نكتب الان ماتنون يعني يو سي est égal à moins R ici هي C d de UC sur dt. autrement dit R fois C d de UC على dt plus UC égale à 0. إذا هما بغاو l'équation différentielle vérifiée par UR. وحنا عندنا UR est égal à UC. إذن عندي الحق الآن نكتب مباشرة سي RC d de UR على dt plus UR égale à 0. علاش؟ لحقاش UC كما قلنا هي UR. صافي. لحقاش المونتاج توجور إلي en parallèle. مزيان. إذن هذه l'équation différentielle عادية. La solution de l'équation différentielle UR est égale à A' exponentielle alpha t. Elle montre que A' est égal à R fois E0 exponentielle 8. هاد لا كيستيون هادي راه ديجا كاينه في ليكزامان ناسيونال. جو سي با كال اني، ولكن هادي راها كاينه. هادي كتعتمد على لا كونتينيتي نتاع لا فونكسيون ديالنا في تي ايت ايغال بحال بركي في تي ايت ايغال 4 ملي سكوند. اذا اول حاجه هنا هاد الالفا بلا ما نعاود لها، هاد الالفا الا عوضنا في ليكواسيون ديفيرونسيال هنايا غادي نلقاو بان الفا راها باينه هي 1 سور 2، ما كاين حتى شي مشكل هنايا. صافي. يعني الا بغينا نقولوا هي 1 سور ار فوا سي. مزيان. اذا كنلاحظوا بان يو ار في تي تيغال 4 ملي سكوند فونكسيون كي كونتيني. ها انت درنا هكذا ومن درنا هكذا تري بيان، يعني رانا فونكسيون كي كونتيني. دونك غادي نجي نقول يو ار في لانستون 4 ملي سكوند، يو ار في لانستون 4 ملي سكوند. الى عوضت الان بلا سوليسيون اللي عطاولي هي هذه، يعني هي ايتيغال ا بريم اكسبونونسيال موان الفا فوا 4. رانا خدامين بملي سكوند. صافي. اون ملي سكوند هي موان الفا فوا تي ايتيغال ملي سكوند. وشنو كتساوي يو ار في لانستون 4 ملي سكوند؟ دونك كنلاحظوا بان في لانستون 4 ملي سكوند لو ريجيم بيرمانون il est déjà établi. اذا شنو هي يو ار في الحقيقه؟ هي لا فالور ماكسيمال. وشنو هي لا فالور ماكسيمال تاع يو ار؟ هي ار فوا اي زيرو. اذا هذه كتساوي هذه بيان سور كتساوي ار فوا اي زيرو. هكذا كتساوي ار فوا اي زيرو. لا فالور ماكسيمال تاع يو ار في لو ريجيم اللي ديجا ايطابلي. اذا شنو هي ا بريم؟ الان الا بغينا نقول نخرج من هنايا ا بريم غادي تكون هي ار فوا اي زيرو. ها هي ار فوا اي زيرو اكسبونونسيال بالبلوس، قسمنا عليها طلعناها الفوق بالبلوس. اذا الفا فوا 4. مزيان. اللي كتساوي ار فوا اي زيرو اكسبونونسيال. فوالا. دونك الفا شنو هي؟ الفا هي 1 سور 2. صافي. الفا هي 1 سور 2. 1 سور 2 مضروبه في 4. دونك هي تيغال ار فوا اي زيرو. وحنا ديجا طو كنعرفوها. صافي. دونك طو حنا ديجا ديتيرميني، قلنا طو تيغال 0.5 10 موان 3 0.5 10 موان 3 ولا 5 10 موان 4.
5 10 moins 4 دونك الا حسبناها مع هذه غيتعطينا اكزاكتومون اكسبونسيال 8 لحقاش طو لا فالور ديالها راه ديجا معروفه هنايا صافي. اذا شنو كنلاحظوا وصلنا للجواب ديالنا. اذا يو ار ايتاغال ار ها هي ايتاغال ار فوا اي زيرو اكسبونسيال 8 دونك هاد ليكسبرسيون هذا غادي يعطينا لا فالور نتاع الويت. اذا على من اعتمدنا هنا اعتمدنا على لا كونتينيتي نتاع يو ار في لانستون تي ايتاغال زيرو. مزيان نمشيو. Quel est parmi les trois régimes d'oscillation celui qui correspond à la courbe de la figure numéro 3. Il y a bien la figure numéro 3. Les oscillations sont pseudo-périodiques. Il y a l'amortissement. Établir l'équation régissant l'évolution de la charge Q du condensateur C0 lors de sa décharge vers la bobine. Ou à travers la bobine. Une fois qu'il y a à travers la bobine, رجعنا من هنايا. رجعنا الى كنا كنهضروا على لابوبين الان رانا في المونتاج بيان سور رانا في المونتاج نتاع اللي جاي الفوق هذا تري بيان. انا في المونتاج هنا يعني عندي سي زيرو في لا بوزيسيون نيميرو 2 لحقاش فتنا 4 ملي سكوند يعني يو سي زيرو الا بغينا نقولوا بلس يو ال ايتاغالا زيرو صافي. دونك ليكواسيون ديفيرونسيال هذه راها نورمال. الا غادي نجيو نقولوا دابخي لا لوا داديتيفيتي شنو عندنا دابخي لا لوا داديتيفيتي غادي نقولوا بلي عندنا يو سي زيرو بقاش كيهضروا على سي زيرو بلس يو ال ايكالا زيرو. اذا بغينا لا شارج دونك يو سي غادي نعوضوها كيو سور سي زيرو وهذه سي ار فوا اي بلس ال دي دو اي سور دي تي ايكالا زيرو. كنعرفوا حنا بان لا اي كتساوي دي دو كيو سور دي تي يعني غادي نقولوا كيو على سي زيرو بلس ار فوا اي هي دي دو كيو سور دي تي plus L d de I sur dt هي la dérivée seconde ديال Q sur dt carré égale à 0. إذا سوا نخليوها هكذا ولا نردوها على لا فورم على لا فورم اللي كنعرفو سي با ان بروبليم. هنا ما قلناش إكري ليكواسيون ديفيرونسيال على واحد لا فورم يعني عندنا ليكواسيون ديفيرونسيال ما مطلوبش منا لا فورم. إذا عندي الحق نخليها على هذا الشكل هذا. سينو كنقسموها بيان سور راكم عارفين كنقسمو على L باش تولي هنا R sur L وتولي هنا Q sur C0 Q sur L C0. Voilà, هذه l'équation différentielle ديالنا. نواصلوا الآن les questions. En assimilant la valeur de la pseudo-période T de l'oscillation à la valeur de sa période propre T0, vérifiez que la valeur de l'inductance L est égale. هذا question classique qui نقولوا بأن T0 égale 2P racine de LC. Autrement dit, T0 carré égale 4 P carré L fois C, c'est-à-dire que L égale à T0 carré تقسمها على 4 P carré fois C. يعني خصنا دابا غير لا فالور ديال T اللي هي بحال T0. غير هنا واحد يعني نقدروا نخطئوا ولا يعني إذن خصنا نديو بزاف ديال T صافي. خصنا نديو بزاف ديال T باش ما نقدروش نخطئوا مثلا من هنا حتى لهنا صافي. إذن من هنا حتى لهنا غتلاحظوا بلا افيك حنا نقولوا هنا غادي نقولوا يعني عندنا 5 على 4 5 على 4 تي كتساوي 2 ملي سكوند صافي. فيها 2 ملي سكوند من هنا حتى لهنا عندنا 2 ملي سكوند 2 ملي سكوند. اوترومون دي راه تي كتساوي تقريبا 1.6 ملي سكوند. دونك الا عوضنا هنا مع 10 موان 3 انسي دو سويت دي 1.6 نضربو في 10 موان 3 اذا 1.6 10 موان 3 au carré على 4 بي كاري نديرها تقريبا يتيكال 10 فوا لا فالور نتاع السي اللي ديجا عندنا هي 2 10 موان 6 غيتلقاو ايكال 0.032 اونري كما كاينه في لي دوني. بيان إذن هذا سؤال عادي. sachant que la solution de cette équation différentielle s'écrit sous la forme. إذن هاد l'équation différentielle فين هي؟ l'équation différentielle اللي ديجا établie هادي لا سوليسيون ديالها كتلاحظوا بان يعني ما كيكونش عندنا في البروغرام اننا كنديروا لا سوليسيون ديالها ولكن يقدر يعطيونا لا فورم ويقول لنا تروفي كيلكو بارامتر باغ اكزومبل صافي. اذا ها هو كيقول لنا بان ليكواسيون ديفيرونسيال اللي كي ديجا ايطابلي كيو دو تي ديالها اي ايكال كيو ام اكسبونسيال موان ار سور 2 ال اي انسي دو سويت صافي. اذا هاد الربعه اللي راكم تشوفوا هنا سي الديكالاج تاع لو طون ماناش بادين من زيرو رانا بادين لوريجين ديالنا هو 4 دونك تي موان T0 اللي هي 4. Montrer que la résistance R de la bobine B s'écrit sur la forme. مزيان. إذا هنايا كتلاحظوا هاد لا فورم اللي عطاوها لنا فيها Q0 sur Q fois Tn
نشوفوا شكون هي Q0 هي لا شارج دو كوندنسور في لانستون T0 est égal à 4 ملي سكوند. Q في T1 هي لا شارج دو كوندنسور في T1 اللي كتساوي N فوا T موان T0. شكون هي T0 هي 4 و T سي لابس دو بيريود. شنو غادي ندير انا الان هنايا كتلاحظوا غادي نشوف شحال هي Q T0 ونشوف شحال هي Q T1 ونشوف واش تعطي لي شي ريلاسيون افيك R ولا لا. صافي نمشيو للكيو في لانستون Q في لانستون T est égal à 4 ملي سكوند. صافي شنو غادي ندير انا الان غادي نجي لهاد ليكسبريسيون اللي عطاوه لي نتاع كيو دو تي ونعوض كيو تي ب 4 ملي سكوند. صافي هما اصلا كيقولوا تي سوبيري 4 ملي سكوند. اذا كتلاحظوا لو كان نعوضوا تولي لنا كيو ام صافي تولي لنا كيو ام اكسبونونسيال موان ار سور 2 ال 4 موان 4 انا بالملي سكوند كوس 2 بي سور تي entre parenthèses 4 moins 4. إذن 4 moins c'est 0 exponentielle 0 c'est 1 4 moins 4 c'est 0 cos 0 c'est 1 c'est-à-dire هذه تعطي لي QM الأولى خرجناها سي QM. نمشيو للكيو في لانستون اللي سماوها TM غادي نعوضو كذلك تعطي لنا QM exponentielle moins R sur 2L entre parenthèses. هي شنو هي التي ديالنا هاد التي هذه باش غادي نعوضها غادي نعوضها ب N fois T plus 4 moins 4 plus 4 moins 4 لحقاش هما هاد تي ان شنو قالوا عليها هاد تي ان سي ان فوا تي موان تي 0 يعني ان فوا تي موان هاد 4 هادي. صافي مزيان وهنا عاوده كوس 2 بي سور تي اونتر بارونتيز غادي نقول ان فوا تي بلس 4 موان 4 بلس 4 موان 4 شنو غتعطي لي اذا الا درنا 4 موان 4 سي 0 ان فوا تي باردون سي لا بيريود دونك هاد الكوس غيتلاحظوا يعطينا واحد لان تي افيك تي مشات تعطينا كوس دو بي ان كوس دو بي ان سي 1 اذا تعطينا كيو ام اكسبونونسيال موان ار سور 2 ال بيان سور تعطينا ان تي. صافي ان تي غتختاز ل 4 افيك 4 فوالا هذه كيو في لانستون تي ان. نكملوا الحساب ديالنا. اذا كتلاحظوا بانهما دايرين شنو دايرين تما دايرين لو رابور. صافي دايرين كيو في تي 0 على هادي. صافي شنو غادي ندير هنا غادي نقسم دابا كيو في تي ايكال 0 كيو في تي 0 صافي هذه اللي اسمها في تي 0 نقسمها على كيو في لانستون تي ان كيو في لانستون تي ان. شنو غيتعطي لي الا قسمنا هذه على هذه غيتعطينا بيان سور كيو ام غيتختزل غتولي لنا اكسبونونسيال ار على 2 ال اونتر بارونتيز ان فوا لا فالور ديال تي. مزيان يعني اوترومون دي دابا دخلنا الالان دونك الان ديال كيو في تي 0 الا قسمناها على كيو في تي ان لحقاش هما راه دايرين تما في ليكسبرسيون ديالهم الالان واش تعطينا ار سور 2 ال بيان سور ان فوا تي. صافي هذا هو اللي دخلنا الان يعني اوترومون دي ار ديالنا ها هو ليكسبرسيون اللي بغاوه ار ديالنا هي 2 ال مقسومه على ان فوا تي الان نتاع تي 0 على نتاع تي ان. ها هو ليكسبرسيون دوموندي. صافي شنو كيبقى لنا الان كيبقى لنا غير في الدغنيا كيستيون الكالكول كنلاحظوا بان ما كنعرفوش لا شارج ولكن نقدروا نحسبوها ابارتير من لي طونسيون. شنو غادي نديرو هذيك كيو في تي ايكال 0 على كيو في لانستون ان فوا تي نقدروا نحسبوها علاش لحقاش باردون لان ملي تكون عندنا بوغ دابا بوغ ان ايت ايكال 3 الا كانت ان كتساوي 3 في هذه الحاله كنلاحظوا بلا يو سي 0 شحال كتساوي 3 فولت. صافي نرجعوا للغراف ديالنا وغادي نشوفوها. وفي لانستون تي ايت ايكال 0 عندنا يو سي 0 ديجا قلنا ايت ايكال 10 فولت. صافي اذا بالنسبه لان ايت ايكال 3 يعني 3 تي. نرجعوا للغراف ديالنا وغتبان لنا. نرجعوا للغراف ويتي الغراف فوالا هنا. اذا من ترجعوا للغراف ديال 3 تي غتلاحظوا باللي غتلاحظوا بان تلقاو بان يو سي 0 ايكال 3 فولت. صافي يو سي 0 دونك 3 تي غتلاحظوا بان تلقاوها تقريبا هنايا يعني ديال كوريسبون 3 فولت 3 تي 0. وبالنسبه ليو سي ايكال 0 هذه ما عندناش مشكل فيها في لانستون تي ايكال 0 غتكون عندنا هي 10 سيتادير كو كيو
في لانستون تي تيغال زيرو، إلا قسمتوها على كيو في لانستون ديك اللي سميناها الآن تي ان كوريسبون ان إيتيغال تخوا. إكزومبل مثلا إلا خديت ان إيتيغال تخوا غيتولي هي يو سي زيرو في لانستون تيغال زيرو مقسومة على يو سي زيرو في لانستون تي ان، لحقاش كيو كتساوي سي فوا يو سي سي فوا يو سي غتختزل سي بقى لنا غير لي طونسيون. صافي. اذا لا فالور ديال يو سي في تيغال زيرو معروفه اللي هي 3، لا فالور ديال يو سي تي زيرو في لا فالور ديال تي ان معروفه هي يو سي زيرو هي 10 يو سي هي 10. نعوضو في لا غولاسيون ديالنا نتاع قبيلات. المهم لابليكاسيون نيميريك غادي يعطينا ار ايكالا 16 اوم. اذا هكذا نكونوا كملنا لابارتي نتاع الالكتريسيتي. الا كان اي سؤال غير واضح يمكن لكم تخليوه كذلك في الخانه نتاع التعليقات، ان شاء الله نحاول نجاوب عليها. ودائما باش يوصلكم الجديد سواء التصحيح ديال البقيه نتاع هذا الاكزامان او باقي الامتحانات التجريبيه ولا الدروس، اذا ما عليكم الا الاشتراك في القناه، واتمنى لكم كامل التوفيق والنجاح.